اهم فيديو يمكن تشوفوه اليوم اللي بيخليكم تعرفوا هل الايباد برو تحتاجوه او لا. تحتاجوا تدفعوا اكثر من 11,000 ريال على هالنسخة اللي معاي اللي فيها خصائص متقدمة او لا، او اخذ الجيل اللي قبل. فالحين نبدأ بهالفيديو. قبل اذكركم بالاشتراك وتكونوا مفعلين التنبيهات، كون انه واضح الفيديوهات اللي فيها خير لكم من ناحية اتخاذ القرار وتوفير فلوس ما قاعدة تنتشر كثير. بسم الله، ابدأ في الايباد برو نسخة 12.9 وايضا 11 انش. الايباد برو نسخة الام 1 يجي بنفس فلسفة التصميم اللي شفناها مع الايباد برو السابق وايضا اللي قبله. حواف سميكة وحادة ومصنوعة من الالمنيوم القابل لاعادة التدوير بنسبة 100%. الكاميرات الخلفية جاية بتصميم مربع في الزاوية، وطبعا واجهة أمامية أكثرها شاشة. الشاشة هذه اللي تطورت، وبتكلم على التطور اللي صار فيها والتطور اللي بنسخة ال 12.9. وزي ما تعودنا الكاميرا الأمامية والمستشعرات جاية في الأعلى وبدون أي نتوء. من ناحية السماكة والوزن، فنسخة ال 11 انش المفروض ان سماكتها 5.9 ملم ووزنها اقل من نص كيلو. اما نسخة ال 12.9 انش سمكها 6.4 ملم ووزنها 682 جرام. وللتوضيح، نسخ ال 5G في كلا النسختين اثقل بجرامين بس. 5G مهم مع الايبادات، صار مهم جدا، وال5G بيمكن سرعة افضل في الاتصال، ولكن مو كل الناس يحتاجوا 5G. فاذا انت في بلد ما في 5G ليش تجيب اصلا نسخة ال5G؟ يمكن الاجيال اللي قبل اوفر لك وافضل لك. بس اكمل على هالنسخة القوية. المعالج في الايباد برو هو الام 1 الخاص بابل، واللي سبق وشفناه مع لابتوبات واجهزة الماك ميني، ومؤخرا مع اجهزة الاي ماك، وتعتبر النقلة الاهم والابرز فيها الجيل. المعالج هنا يجي ب8 انوية للمعالجة و8 أنوية لمعالجة الرسوميات، بالإضافة إلى 16 نواة حقت آبل نيورال إنجن، شبكة المعالجة العصبية الخاصة بآبل اللي راح تعطي قدرات عالية في مزايا تعلم الآلة اللي هو الماشين ليرنينج، وبشكل أوضح حيتحسن الأداء وتجربة التصوير والواقع المعزز، وراح تساعدكم في تقليل استهلاك الطاقة. ايضا معالج الام 1 بحسب ابل اداؤه افضل بنسبة 50% مقارنة بمعالج الاي 12 زي المستخدم في الجيل السابق. وايضا في الرسوميات الاداء افضل بنسبة 40%. الام 1 بشكل عام حيكون مناسب جدا لاستخدام التطبيقات الثقيلة. توضيح، وش هي التطبيقات الثقيلة؟ يوم نتكلم على الفوتوشوب، تطبيقات ادوبي زي لايت روم وغيرها اللي فيها كثافة حجم بالصور، وأيضا معالجة كثيرة على الصور زي لايت روم، وغيرها برامج المونتاج. ومونتاج مو خفيف، يعني لقطات ما أخذها بالجوال فول اتش دي، لا ال 4K والأشياء المعقدة، وأي برنامج فيه ماجلينج معقد. هنا الكفاءة بتبان، وهنا بتلاحظوا الام 1 والفرق اللي يؤديه في الاستخدام. في اختبار الجيك بنش 5 عطى 1709 نقاط في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة عطى 6738 نقطة. وأمامكم مقارنة بينه وبين الجيل اللي قبله. هنا نعرف أنه هذا الفرق قد يكون مهم لبعض المستخدمين، ويمكن لكثير من المستخدمين اوريدي الجهاز اللي قبل هو اقوى وافضل لكل احتياجاتهم. يعني قصدي لاحتياجاتهم هذاك يعطيهم سقف مره ممتاز، فليش صرف الفلوس الاضافيه على هالجهاز؟ الماك بوك يوم ينزل بمعالج الام 1 بيكون شيء مره ممتاز، ولكن يوم يجي جهاز ايباد يعطيني قدرات مشابهه في المعالجه للماك بوك اللي بنفس المعالج، هنا نعرف انه في تنافسه بين ابل وبين نفسها. والجهازين لو أقدر أبسط لكم معادلة الاختيار ما بينهم، إذا تطبيقاتكم المهمة موجودة على نظام الماك او اس، فاعرفوا أنه ما يمديكم تستغنوا عن الماك بوك أو الماك بوك برو، لأنه هالتطبيقات ما حتتوافق وتشتغل بشكل كامل على الآيباد برو. قد يكون لها تطبيقات مشابهة، ولكن بالتأكيد نسخ الكمبيوترات أفضل بكثير من نسخ اللوحيات في كثير من الأحيان. وأيضا لو عندكم تطبيقات على الآيباد برو اللي مرة محتاجينها ومرة ممتازة، ترى هي اوريدي حتشتغل المفروض مع تحديثات أبل الأخيرة، وهو معالج الام 1 على نظام الماك او اس، مفروض تشتغل طبيعي. بس لو قلبنا الموضوع، الآيباد برو تطبيقاته أكيد تتبع لمنظومة آبل ونظام الآيباد أو إس، فبالتالي هالتطبيقات حتشتغل بشكل كامل وممتاز، ولكن ما حيشتغل لكم على الآيباد تطبيقات الماك بوك والماك بوك برو بمعالج الام 1.
فهنا نقدر نختار. تبوا جهاز أثقل أكرف حالته حالة يعطيكم أشياء مو طبيعية، فعندكم الماك بوك والماك بوك برو. إذا تبغوا جهاز أخف في التنقل أسلس في الحركة وما تحتاجوا تطبيقات الماك او اس ولا تحتاجوا أيضا تطبيقات مرة معقدة، إذا الآيباد برو أفضل لكم. فهنا صار الموضوع اختار ما بين جهازين قد يكونوا مرة متقاربين بالسعر وأيضا الأداء مرة متقارب ما بينهم. خلنا نروح لتجارب الألعاب. ببجي اشتغلت على إعدادات ال HDR وقدمت استجابة وسلاسة عالية، وفي تجربة Call of Duty موبايل اشتغلت بأعلى الإعدادات وبكفاءة عالية. وللتوضيح يمديكم تستخدموا يد البلاي ستيشن 4 أو البلاي ستيشن 5 حتى يد الإكس بوكس سيريس X وإكس بوكس 1 X على نفس الايباد، وهالشيء بيعطي عمق اكثر من ناحيه تجربه الالعاب. البطاريه بحسب كلام ابل بتعطي 10 ساعات من التصفح او مشاهده المحتوى، وراح تقل مع استخدام ال 5G وحتكون ل 9 ساعات تقريبا. وطبعا الارقام قد تختلف بحسب نوعيه الاستخدام. نصيحه خارج الموضوع، بطاريه الجهاز عندكم بدت توصل للربع، خايفين على الموضوع؟ خففوا من السطوع وحطوا نمط توفير الطاقه ويعطيكم شغل اعلى ان شاء الله. ولو الاشياء مره يحتاج لها معالجه اقرب فيش الله يرضى عليكم. النسخة اللي معانا هي نسخة ال 12.9 انش، ودقة شاشتها ل 2732 في 2048، وتمتلك 2596 منطقة تعتيم، وتعرف بالفول اري لوكال ديمينج زون. هالمنطقة حتساهم في التحكم بإضاءة الشاشة بحسب العنصر الموجود في المشهد. أيضا الشاشة من نوع ال IPS وتمتلك 264 بكسل لكل انش، ونسبة التباين فيها 1 إلى المليون. وما ننسى أنه تقنية البروموشن واللي هتعطي الشاشة القدرة على تشغيل تردد ال 120 هرتز، وهالشيء يخلي تطور الشاشة جدا عالي في هذه النسخة، فحتساعد أكثر المحترفين واللي يحتاجوا قدرة عالية في المعالجة وفي الشاشة. لأنه ما ننسى أنه الميني LED عطت أثر جميل حيبان معاكم مع التدقيق، والناس اللي بالفعل يعرفوا يدققوا في الشاشات بيبان معاهم بسهولة الميني LED وجمالها. وعلى فكرة النسخة هذه أكثر شيء يميزها عن نسخة ال 11 إنش هو نوع الشاشة المستخدمة، وهي الليكويد ريتينا XDR ديسبلاي. وبحسب تجاربنا الشاشة تعطي ألوان جميلة ومشبعة مع عمق سواد عالي في المشاهد المظلمة، لأن نوع الإضاءة المستخدمة في الشاشة هي الميني LED. ومعدل النتس حيصل لل1000 بالشاشة كاملة، وحتى 1600 نتس بمحتوى ال HDR سواء صورة أو فيديو. تبسيط مصطلح نتس هو المصطلح المستخدم في السطوع اللي يعطيك الشاشة ومقاومة هالسطوع لنفس أشعة الشمس اللي تطلع. فالمفروض تحت الشمس سواء تطلعين صورة أو فيديو بتلاقوا إنه قادرين تشوفوها، مو تعتم الشاشة بسبة قوة الشمس لأنه ما في نتس كفاية عشان تعطي سطوع عالي على الجهاز. نيجي للإكسسوارات. هذا أفضل إكسسوار يمكن تجيبوه رسمي من شركة أبل، وفي بحر من الإكسسوارات اللي أكيد تطلع مع كل إصدار. ميزة الإكسسوار أنه يشتغل مع النسخة اللي قبل بنفس الحجم والنسخة هذه، وأيضا لو تكلمت عن تفاصيل أكثر فسعره هو العائق الأكبر. فقيموا احتياجاتكم قبل ما تروحوا مع هذا الإكسسوار. وخلني أعطيكم تفاصيل أكثر عنه. هو الماجيك كيبورد، نقدر نقول لوحة المفاتيح السحرية. تعطيكم منفذ إضافي لليو اس بي تايب سي تقدروا تستخدموه في الشحن. ما حتقدروا تستخدموا هذا المنفذ حاليا في وصلة اليو اس بي سي إلى ال HDMI. حتقدروا تستخدموا نفس المنفذ اللي على الايباد، لأنه يوم تستخدموا لوحة المفاتيح حيصير عندكم منفذين، واحد من الايباد وواحد من لوحة المفاتيح. أنا أفضل الشحن من نفس لوحة الآيباد، والآيباد يكون هو المشبوك على الشاشة بسلك إذا ما حبيتوا تستخدموا خاصية الإير بلاي وإنكم تعرضوا الشاشة لاسلكيا. شيء ثاني في لوحة المفاتيح هذه، الزاوية لها حد أفضل من أول، ولكن لها حد. يعني الزاوية ملاحظين هذه حدها أفضل من أول، وتقدر تخليكم تشتغلوا على مكتبكم براحتكم، ولكن لها حد مو بالكامل تروح. هذا حد الجهاز، ما يفتح أكثر من كذا. أيضا نفس الضغطات حقت الأزرار بصراحة جدا جميلة وسلسة، ولوحة الفارة اللي موجودة فيها جميلة ومتواضعة، وبشوفها جدا كافية على آيباد بهذا الحجم. وفي اكسسوارات ثانية وقيموا احتياجاتكم، في الفوليو، في أيضا القلم، وأكيد هنا قلم الجيل الثاني هو اللي يضبط لأنه يحتاج شحن من جنب الجهاز، والأسطح المربعة معطية هذه الإمكانية. فعندكم اكسسوارات بحر سواء اللي من أبل أو من غيرها من شركات. الام 1 يجي فيه كاميرتين خلفية، عريضة بدقة 12 ميجا بكسل، وعريضة جدا بدقة 10 ميجا بكسل ولكن بزاوية 125 درجة.
بالإضافة لمستشعر اللايدار اللي راح يفيد كثير في تصوير المواقع المعزز سواء من التطبيقات أو حتى الألعاب، ولكن لازم هالتطبيقات تدعم هذه الميزة. والإبداع صار موجود آخر سنة في كثير من التطبيقات اللي استغلت مستشعر اللايدار وعرفت تجيب المساحات صح، فيمديكم تسووا مسح ضوئي بالكاميرا للمكان اللي انتم موجودين فيه أو حتى لقطع ألعاب أو أثاث من خلال نفس تقنية اللايدار وبعض التطبيقات. من ناحية تجربة التصوير، في العدسة الأساسية تعطي ألوان مشبعة وطبيعية مع تفاصيل وجودة جيدة جدا، وبشكل عام تقدم أداء مرضي. وفي العدسة العريضة جدا الألوان تختلف وطالعة أبهت مقارنة بالعدسة الأساسية، ولكن مجملا تعتبر جيدة. وبرضو الكاميرات تدعم تصوير الفيديو بدقة 4K و60 إطار، وتعطي ألوان مشبعة وطبيعية مع ثبات عالي، وبشكل عام تؤدي الغرض. من ناحية الكاميرا الأمامية فتطورت ولقت ترقية من الإصدار السابق، وصارت الحين عريضة جدا بدقة 12 ميجا بكسل، وأكيد الجودة هنا أفضل، وفي السيلفيات والفيديو تؤدي الغرض وتعطي حتى 1080p 60 إطار في الثانية، ومناسبة جدا لمحادثات الفيديو. وحركة إضافية موجودة في هالكاميرا مركزين أبل عليها كثير لأنه تكلموا عليها في مؤتمرهم، هي قابلية التتبع اللي موجودة على الكاميرا الأمامية، مما يجعل هذا الجهاز جهاز ملائم جدا للاجتماعات. فتخيلوا يوم أنا أوقف قدام الكاميرا بتاخذني الكاميرا وأموري طيبة، لو جاء واحد وقف جنبي بتصير الزاوية أعرض وأنا وياه بنطلع على نفس المنظر، هو مشى بترجع الكاميرا تركز علي. هالتقنيات شفناها قبل زي البورتل حق فيسبوك، لقينا في تقنية التتبع. وأصلا لو شفنا سيسكو وسيسكو ويبكس هنعرف إنه سيسكو عندها هالتقنية، وهي يمكن من الأوائل اللي طلعوا فيها، وبعدين شركات تبنتها. وأشوف سيسكو نفسها قريبة جدا من آبل بمسألة أنه يصير في أخذ وعطاء على تقنيات ما بينهم. ومن ناحية فتح القفل فعندكم أكيد خاصية الفيس آي دي، واللي تستخدم المستشعرات وغنية التعريف، بالإضافة إلى الكود اللي يمديكم تحطوه عشان تفتحوا الآيباد. إذا أخذتوا آيباد فاعرفوا أن الذاكرة تفرق مع السعات التخزينية الداخلية. إذا أخذتوا 128 256 أو 512 فالذاكرة الداخلية 8 جيجا. إذا أخذتوا آيباد 1 تيرا أو 2 تيرا فالذاكرة عندكم بتكون 16 جيجا بايت. الموضوع هذا بيفرق على أساس أنه إدارة الذاكرة، وآبل ما تحط ذاكرة إضافية إلا بالفعل في احتياج لهذا الأمر. النسخة اللي معانا هي نسخة ال 5G، تدعم شريحة نانو سيم بالإضافة إلى شريحة مدمجة اي سيم، ولا ننسى أنها تمتلك منفذ اليو اس بي تايب سي مع دعم اليو اس بي 4 والثندر بولت 3. هالدعم بيفيد في نقل أفضل للبيانات، وأنه يمديكم تعرضوا على شاشة 4K خارجية من الآيباد إذا أخذتوا الكيبل الصحيح وشاشتكم تكون فيها 4K. وبرضه لا ننسى أنه هذا المنفذ يدعم نقل البيانات بسرعة 40 جيجا بت في الثانية، ولكن برضه يبغى لكم القطعة الصحيحة عشان تحصلوا على هالسرعة. النظام التشغيلي هو الايباد او اس الاصدار 14.6 وقت ما سوينا هذا الفيديو، ويعتبر نظام تشغيلي جدا خفيف وسلس وممتاز بالمزايا اللي يقدمها. هو مبني لها الايباد فاموره طيبة، والجهاز مع هالنظام بيصير شبه الماك من ناحية القوائم وإدارة الملفات وغيرها. وما ننسى على الماجيك كيبورد الايباد كمان حيتحول الى شبه ماك بوك، وحيستفيد اكثر من المزايا اللي موجودة في نفس النظام. الجهاز يدعم البلوتوث 5 والواي فاي 6 بالتردد الثنائي. الواي فاي 6 تكلمت عليه وسويت عليه فيديوهات تفصيلية، وهنا لازم أذكر ما حتستفيدوا من الواي فاي 6 اللي موجود في الآيباد برو الجديد إلا إذا عندكم راوتر يعطي إشارة واي فاي 6. بس ما يعني إنه ما يشتغل واي فاي على كل أنواع الواي فاي، لا ترى كله يشتغل عادي طبيعي الأمور. الايباد برو M1 يمتلك 4 سماعات للصوت، 2 في الأعلى و2 في الأسفل، وبعد التجربة قدموا صوت عالي ونقي مع صوت جهير، نقدر نقول بيس المضخم جيد ومرضي. والمصطلح اللي يجي مع التجربة أنه الصوت مرة خرافي. وأيضا لا ننسى أنه كذا سماعات يمين يسار، سماعات يمين يسار. فنفس الجهاز ومع التطبيقات المدعومة بيعطيكم السماعات بنظام الستيريو حسب مسكتكم للجهاز. هالموضوع بعض اللوحيات الأخرى سووه، ولكن هنا مع حجم الجهاز هنلاقي السماعات بعدوا عن بعض أكثر فهتحسوا بالجو. وكمان الآيباد يجي بيه 5 مايكروفونات حتعطي جودة مرضية في مكالمات الفيديو أو أثناء تسجيل الصوت وأثناء اجتماعاتكم. وترى لا أخذتوا الآيباد في الصندوق بيجي الآيباد مع شاحن 20 واط وأيضا مع الكيبل. وأول شيء تسووه معه تحاولوا تحافظوا على استثماركم. استخدموا التغليف، استخدموا غطاء، كفر، حافظوا على الاستثمار. غالي يا جماعة. خلنا نوصل للسعر. اوكي خلنا نقول السعر.
نسخة ال 11 انش تبدأ من 3599 ريال، أما نسخة ال 12.9 انش فتبدأ من 4199 ريال. فتزيدوا بالمواصفات من ناحية السعة التخزينية، وأيضا بزيادة المواصفات من ناحية الواي فاي ودعم شبكة الجيل الخامس. وكل ما زادت المواصفات كل ما زاد السعر، والله يقويكم. النسخة هذه اللي معي 2 تيرا بايت، أيضا 16 جيجا بايت ذاكرة، 5G واي فاي، تقريبا 11,000 ريال. تاخذوها مع لوحة المفاتيح، لابتوب من جد. فهنا نعرف انه هالسعر العالي هو استثمار ممتد. يوم اجي واشغل الايباد، وبصراحة شغلت الايباد اللي قبله 12.9، بالنسبة لي اصلا قاعد يعطيني كل اللي احتاجه. فالترقية هي لناس محددة بيستفيدوا من الخصائص الإضافية حقت معالج الام 1، والواي فاي بنسخته السادسة، وأيضا الجيل الخامس من ناحية قدرة الاتصال. نلخص، نروح الإيجابيات. أوكي، معالج الام 1 يقدم أداء عالي ويتفوق على كثير من المنافسين. شاشة الميني LED إمكانياتها عالية جدا ومناسبة لمشاهدة المحتوى وأيضا صناع المحتوى. هنا دعم تقنية ال 5G يخليه خيار مناسب للتنقل ولإجراء المحادثات بجودة عالية. الأشياء اللي معجبتني في الآيباد برو الجديد، أولا إنه الشاشة الحلوة اللي جاية في ال 12.9 مو جاية بنسخة ال 11 إنش، ما ادري ليش. برضو السعر يا جماعه، السعر استثمار عالي، بالذات اسعار الاكسسوارات. نعرف انه يبيلكم بالفعل تشوفوا هل الاكسسوار هذا انتم تحتاجوه ولا لا، لانه الاسعار عاليه جدا. فشوفوا احتياجاتكم ومنها اتخذوا القرار، وحيكون قرار ممتاز لو استثمرتوا فيه على احتياجاتكم العاليه. واخر نقطه، عمر البطاريه ما هو بافضل شيء من ناحيه الايبادات، و10 ساعات يمكن تكون جدا مناسبه لكثير من الناس، ولكن يبيلكم تقيموا ايضا احتياجاتكم، لانه شحن هذا الجهاز بياخذ وقت. وبرضه نعرف انه مع ال20 واط بيعطي قدرة شحن جيدة. ايباد بالفعل خلى نفسه بصمة في نفس مجال اللوحيات. كثير من الشركات قاعدين ينافسوا على لوحيات أخرى، ولكن ما من آبل إلا سلسلة واحدة للآيبادات اللي هي العادي، البرو والإير، فأمورهم طيبة. لا تأخذوا الآيباد برو بأي نسخة إذا احتياجاتكم تصفح، مشاهدة محتوى، إذا عندكم بس بعض المواقع اللي تزوروها. ترى الآيباد والآيباد إير النسختين ذولاك بيضيفوا أموركم ويتمموها كامل. هنا المعالجة العالية، الكفاءة المرة ممتازة، جهاز تمسكه كلوحي وأيضا كلابتوب. هنا يجي دور الآيباد بأنه جاب شيء جديد يمكن يخلي بعض الكمبيوترات بالذات من آبل، يعني أقدر أقول بعض الماك بوكات، تختفي مع الوقت بالفعل، ويصير عندهم جهاز واحد في السنة. كم جهاز طلعوا خلال سنة من هذا اليوم؟ لو رجعنا لورا، كم لوحي طلعت آبل خلال ال 12 شهر الماضية؟ في شيء قاعد يصير يا جماعة ورا بعض. بس بصراحة جهاز قوي وعندهم معالجهم اللي بيثبتوا قدراته. نهاية الفيديو كل فيديو أذكركم بتقيموا احتياجاتكم، وأيضا إذا عجبكم المحتوى لا تحرموني من اللايك والتعليقات في الفيديو. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.